السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم جبت لكم واحد الفيديو جديد، واحد الموديل ديال واحد العباية ان شاء الله غادي تعجبكم. يعني فيها الاول خدمنا فيها جوج الالوان. هذا الثوب ديال شانيل هذا غادي تخدموا فيه غير في الكمام وفي les poches فقط. فاش غادي تخدموا في هذا ديال شانيل. بالنسبة للاسود يعني العباية غادي نديروها ان شاء الله ب col tailleur. غادي ندير لكم اسهل طريقه بلا patron بلا والو، يعني مباشرة على الثوب. بالنسبة لل métrage ديالنا ديال الثوب كنختاروا في الثوب الاسود 3 متر. دابا غادي نوريكم ان شاء الله الطريقة مع التلميذة ان شاء الله. غادي توريكم الطريقة كيفاش غادي تصايبوا هذا الموديل ديالنا ديال العباية على بركة الله. بالنسبة للكيفيه ديال الحطه ديال الثوب، اول حاجة كنحيدو هو الاول ديال كنطوي الثوب على اثنان، ها هو على اثنان. غادي نعبروا فيه ان شاء الله 27. غتعبر لكم دابا التلميذة 27. يلا على بركة الله نديرو فيه 27 ونقطعو 27 حتى لتحت، وحنا نازلين 27 حتى الاسفل، وكنقطعو كنحيدو لكم باش كيبقى لكم الظهر والامام. دابا غادي ندوزو للامام. دابا كندوزو الخطة ديالنا ديال الثوب، يعني الثوب كيطوى على 4 وكنخلو فيه 3 سنتيم. حنا غادي نديرو العباية ب col tailleur، يعني غادي ندير لكم طريقه جد سهلة مباشرة على الثوب. ها هو الثوب مطوي على 4 وخلينا هنايا 3 سنتيم، هنايا 3 سنتيم. دابا نقادو الثوب ونرجعو معكم. الله ندوزو ان شاء الله لطريقه الفصاله. كنخليو 3 سنتيم، راه فايت معكم دابا التلميذة ان شاء الله. غديروا دابا الكتف على بركة الله. الكتف مقسومة على 2 زائد كما العادة زائد سنتيم، كنديرو 7 سنتيم وكنهبطو بجوج سنتيم. هنا 3 سنتيم وكنسطرو. اللي عندنا في الكتف هو باش كنهبطو. كندوزو دابا للصدر. شحال عندنا؟ كناخدو الصدر مقسوم على 4 زائد سنتيم. بالنسبة للسيدة تقريبا عندها في الربع ديال الصدر ديالها 31، زدنا ليه سنتيم هي 32. دابا كندوزو كنقسمو التركيز على 2 كما العادة. كنديرو الدورة ديالنا. دابا كنديرو الطول ديالنا ديال العباية، كنديرو تقريبا حنا 56، كديرو 50 43 على حسب حتى 60. حنا درنا تقريبا هنايا 55. كنجيو كنطلعو للفوق، كنجيو كنشوفو شحال عندها في الحزام. يعني بيسو تعرفوا دائما طول الحزام اللي عندكم في الكتاف. الكتاف تقريبا في الكتاف عندها تقريبا 41 زائد سنتيم هي 42. كنسطرو العبار اللي عندنا في الصدر هو اللي باش كنجيو هنايا كنحطو الحزام، كنديرو سنتيم ديالنا، كندورو كندخلو هنا بواحد سنتيم، كنجيبو كلوش ديالنا من هنا حتى الاسفل، كنطلقو الكلوش ديالنا. بهاد الطريقة كتجي مزيانه بلا ما كنعبروش ال bassin، ولكن في قضية المراة اللي عندها شوية عندها ال bassin عامر، يعني الطريقة déjà وريتها لكم، لانكم كتاخذوا هنايا كتنزلوا الجهة ديال الحزام كتنزلوا 22، كتسطرونا وكديروا لكم الدورة ديال ال bassin كتقسموها على 4 زائد سنتيم وكتحطوها هنا. حنا خرجنا من عند الحزام خرجنا كلوش. كنشوفوا الطول ديالنا كيجي جوج طايحين، كنشوفوا الطول ديالنا هو هذا، ها هما كنقسمو هنا على 2، كنجيو كندورو الدورة وكنقطعو دابا العباية. كنجيو كنقطعو. من بعد ما قدينا كنجيو دابا نخدموا على الامام. كنجيو للامام هنا التركيز كندخلو هنا بسنتيم. كندخلو هنا بسنتيم. هنايا كنجيو كنهبطو هنايا ب 12. كنطلعو هكا، كنطلعو هنايا بسنتيم. في عوض حنا ما نجيو نديرو الدورة كنجيو كنطلعو بها بحال هكا، كنجيو كنقطعو هكا مزيان. هاد الطريقة سهلة باش كديروا داك ال col بحال هكا tailleur. دابا غادي ندوزو ان شاء الله للكمام وال col ديالنا. كنجيو لهنايا ها ال col ديالنا غنديرو هنا 6 سنتيم. هاد 6 سنتيم ديال اللي كتكون بحال هكا، يعني غادي نعبرو دابا الدورة ديالنا ديال ال col. بسم الله. شحال عندنا فيها؟ 14 ونص. يعني هنايا عندنا 14 ونص. كنشوفوا ديال الظهر شحال عندنا فيه باش نجي ان شاء الله نوريكم ال col كيفاش غادي ديروه. يعني طريقه جد سهلة. كنجيو لهنايا كنشوفوا شحال عندنا هنايا، عندنا 9 سنتيم. يعني شحال قلنا؟ 14 ونص زائد 9 سنتيم، 19 ونص. 19 ونص. ناخذ دابا ال col ديالنا، انتبهوا هاد ال col tailleur بهاد الطريقة مكتوب على 2. خدينا شحال لقينا 14 ونص زائد 9 هي 19 ونص زائد سنتيم بالخياطه هي 20 ونص، 20 ونص و 20 ونص يعني 41. ها هي 41. يلا نتابعو مزيان، يعني توب كافينا ان شاء الله في هذا باش تفهموا مزيان. لقينا 19 ونص، قلنا 19 ونص هي 20 ونص، ها هي 20 ونص الثانية هي هذه سنتيم بالخياطه. يعني ها هو ال col ديالنا، المربع ديال ال col ديالنا كاين فيه تقريبا 41 ونص. كنجيو لهنايا كنشوفوا العرض ديالنا اللي بغينا حنا، غادي نديرو تقريبا غنديرو في العرض 15. هنايا نديرو هنايا 15، كنجيو هنا نديرو 15. ها هو المربع ديالنا هو مزيان 16 16 15. كنجيو هنايا كنديرو تقريبا 6 سنتيم، كنديرو 6 سنتيم، كنديرو بحال هكا تمام مزيان. كنجيو هنايا كنهبطو بسنتيم، هنايا كنخرجو بسنتيم وكنديرو بحال هكا، ها هي تقريبا 9 سنتيم، 9 سنتيم. كنجيو دابا كنقطعو هاد ال col ديالنا، يعني الطريقة جد سهلة. ها هو ال col. دابا غادي ندوزو ان شاء الله التبطين ديالنا على بركة الله. ندوزو ان شاء الله التبطين، كنديرو كنطويو الطوب على اثنان، كنحطو الامام. بالنسبة للتبطين يعني طريقه جد سهلة، كناخذوا الطوب على اثنان، يعني كنديرو كنبطنو هذا باش كتجينا البياسه مزيانه في ال col. كنجيو كنديرو بحال هكا، هنا كنقسموا الكتاف على جوج ولا كنديرو 5 سنتيم ديالنا، وكنجيو حتى للطول، حتى لطول العباية حتى لتحت. ها هو حتى لتحت، وكنديرو ليه بحال هكا حتى للفوق. دابا هو التقسيم ديالنا ديال الامام. دابا غادي يبقى لينا ان شاء الله الكمام و les poches. هنا كنحلوه بالنسبة لهاد الجهة، يعني ها هو ديال هاد الجهة ديال جوج جوايه. دابا غادي ندوزو ان شاء الله للكمام. بالنسبة للكمام الثوب مسدود على 4، غادي نخدمو ان شاء الله الكمام عاديين بالباندا، لان الباندا غادي تكون في الثوب. الثوب ديال مزوق ديال شانيل وبلاستيك. اول حاجة كما العادة غادي نزلو هنا 13، التركيز ديالها عندها تقريبا 31 30. كنقسمو هنا على 2 ثم على 4. هنا كنطلعو بسنتيم وهنا كنهبطو بسنتيم وكنديرو هاد الدورة. كنجيو كنديرو الطول ديالنا، الطول ديالنا ديال ال manche عندها هي في الطول ديال ال manche 6 ديال عندها 60 زائد 2 سنتيم هي 62 بالخياطه. حنا غادي نجيو درنا الطول، غادي نحيدو فيها العبار اللي بغينا د الباندا، لان حنا غادي نديرو فيها لاستيك في هذيك الباندا. donc في الباندا غادي يكون فيها 2 سنتيم ديال 2 سنتيم ديال لاستيك، يعني حنا غادي نحيدو في الباندا هنايا تقريبا 4 سنتيم، 4 حتى ل 5. حنا غادي نديرو 5. كنجيو لهنايا كنديرو تقريبا هنايا 18 حتى ل 20، غادي نديرو غير 18 ونلاقيو هاد السطر مع هاد السطر. هنا غادي نديرو في الثوب اخر. على بركة الله. غناخدو الثوب الاخر، ناخدو هاد الثوب ها هو، يعني غادي ناخدو ديك 5 على 5 هي 10 تقريبا. نشوفوا شحال عندنا هنايا، درنا 20، درنا 15، درنا 18 عفوا. هذا ديال جوج الكمال. هذه ديال واحد الكم عفوا. غادي نديرو الثاني، الكم الثاني. نفس الشيء، لان غادي نديروها في هذا الكم. غادي نطوى على 2 وغادي نديرو ليها لاستيك ان شاء الله. هي هذه. دابا غادي ندوزو للجيب. بالنسبة للجيب ديالنا غندير في الطول ديالهم 18 على 10. ها واحد الجيب. هذا غادي يكون على برا. غندير الثاني. هادو الجياب باسبورات. دابا غادي نديرو sac de poche. كناخدو هاد ال patte، كنشوفو شحال تقريبا. كنديرو 4 ثوب على 4 ديال هاد الجهة وهاد الجهة. ال sac de poche هذا نديرو فيه تقريبا 21 21. ها هو الدرس ديالنا. غنحلو هذا.